صباح الخير عليكم. الزول في اللون. هنا رانا في بوخالفة كيما راكو تشوفوا ستاد تاع تيزي وزو. مولف ندير des vidéos بلا ما نهضر. اليوم حبيت نمد شوية معلومات وما في نفس الوقت ناكد كاين ناس درت لهم خطره اللي فات درت لهم فيديو قالوا لي ماشي فيديو قديم، هذا فيديو جديد. اليوم رانا le 6 اكتوبر 2020. كيما راكو تشوفوا apparemment مازال حابس malheureusement، mais على حساب الوزير راهم encore راهم يعاودوا يوجدوا واقيلا marché جديد وعاودوا يخيروا entreprise. هذو les trucs administratifs يطولوا شوية، surtout كي يحبس chantier ويعاود يتروبرونا شوية صعيبة. ها اسمعني نهضر par expérience، déjà باه تيفاليو واش كاين هاي خدمة كبيرة، وتشوف السلعة وتشوف le taux d'avancement، كاين بزاف les paramètres يدخلوا في اللعب. voilà هذه بوخالفة، هذا الجبل تاع سيدي بلوى من تيزي وزو ماهيش تبان كاع. voilà بوخالفة من كاينه طريق تدي لتيكزيرت. اليوم نهار شباب، السماء زرقاء. هذا stade d'entraînement واقيلا فيه même la piste تاع هذوك تاع 1500 هذوك اللي يجريو olympique، les sports olympiques. ولهي c'est des plateformes كشغل des parkings واقيلا، parce que terrain شوية accidenté. déjà كان هنايا كشغل هضاب des collines. هاي الدخلة، هذيك الدخلة تدخل direct لل stade، كاينه دخله منها كاينه ملهيه. voilà هو يبان شوية classique stade هذايا، mais مليح surtout في الليل كي يشعلو هذا كيبان شوية. روح حبيبنا دار نحل هنايا. يعطيكم الصحة.